صافي اختي طلعتي ليا في راسي، دابا سالينا. شدات فيا وقالت لي لا عافاك ما بغيتش نتفارقوا، اسمح لي اخر مرة نجي لعندك. جبت تليفوني دخلت في l'application الحساب ديالها ودرت ليها 6 المليون وريتها ليها وصيفطتها، قلت ليها هاد البركة صيفطتها لك باش تقضي بها بيد ما تدبري على خدمة اخرى، نعاود نحصلك هنايا ولا توصلني عليك شي خبار هذيك الساعة غنخرج لك على حياتك. خليتها وتمي تراجع وهي باقا كتعيط عليا، انا راه ما كتهمني لا فلوس لا والو، ما خاصنيش هاد 6 المليون، انا باغاك انت، ما نقدرش نعيش بلا بيك، الله يحن عليك لا ما رجع. تعصبت وانا نعيط روزاليندا. رجعت ديك بنت الحومه اللي كتخدم معايا، جراتها وقالت لها يلا جولييت سالت ساعتك، ما نلقاكش كدوري في هاد ال secteur هنايا ولا غنتهلا فيك مزيان. دفعت الباب وطلعت وانا نتلاقى داك ربيع واقف برا كيكمي وكيضحك، بغيت نميك عليه هو يوقفني، قال لي طياح مع راسك، الدريه باينة كتفنى عليك سعداتك، انا كون بغاتني شي وحده بحال هكا كون راني تزوجت بها، غير هو هاد الايام دوق البنات ولا في شكل، بقاوش كيبغيو البوليس ولاو كيبغيو البزناسه. قربت حتى لعندو لوجهو وهو كينفخ عليا في الكارو، عينيا ما كرمشهاش، قلت ليه على وجه المرحوم ومعزتو ما غاديش ندير راسي فيك، ولكن ربيع دير واحد الحاجة في بالك، الا كنتي جاي حيت توحشتينا بصح وتوحشتي كازا مرحبا، نقدروا نكونوا صحاب وخوت، ولا كنتي جاي تهرس ليا راسي فانا الشاقور، والشاقور ما كيتهرش، بالعكس هو اللي كيهرس اي حاجة تحطات قدامه. هاكو قال لي واخا دابا نشوفو. خليته وطلعت للدار. هذيك البرهوشه دارت لي الشوهه، اول مرة غتزعم شي وحده وتجي حتى لعندي الحومه. وصل الصباح تحركت للجزاره، المحل الثالث اللي كان كبير وفيه بلاصة واسعة لداخل كيذبحوا فيها نيت. لقيت الدراري كيسلخوا شي حواله والاخرين مجموعين كيتسناوني، شافوني وما يوقفوا. دزت بين السقيطات، حيدت لواحد كيقرد الشاقور ودرت ليه اشارة باش يخليني انا نقادو. حيدت la veste وبديت كنهرس فيه، قلت لهم اش واقفين كتشوفوا، قربوا عندي لهنا. ما عاودوش معايا الهضرة، كلهم وقفوا قدامي. قلت لهم البارح كلكم شفتوا شكون اللي رجع وشنو وقع. رجع ربيع، وملي كنقول ربيع كنقول معاه الصداع الراس والمشاكل. اليوم نبغيكم تبقاو فايقين حيين 24 ساعة على 24، اي غلط ولو صغير يقدر يشدني منه ويتجر معاه كلشي. ربيع جاي بنيه انه يطيحني ويصيفطني للحبس، هو عارف بلي حنا بزناسه. نقز واحد وقال لي يا اخي الشاقور دابا حنا ما بقيناش غنبيعو ياك؟ قلت ليه لا بالعكس غنبيعو وخدمتنا غتبقى هي هي، ولكن غنزيرو راسنا وغنديرو بحساب ربيع اللي حاط علينا العسه. تيقوا في حتى شي واحد، نحصل شي حد كيعاود ولا يخرج اسرارنا واخا يكون كيعاودهم لمو، غنكزرو هنايا في بلاصة هاد السقيطات ونبيعو مع اللحم. هزيت الشاقور حتى للفوق ونزلت بيه على ديك السقيطه حتى تقسمات على جوج. قالت لي روزاليندا كون هاني اخويا يونس، انا والبنات اللي معايا ردين البال وفايقين، انت غير تهنى. قلت لها هاد الهضرة اللي قلت موجهة لكم كاملين، نفرضوا مثلا تشد شي واحد فيكم ومعاه الغبرة شنو غيوقع؟ قال لي واحد اخي الشاقور والله ما نبيعو بيك ولا نجبدو حرف من سميتك، انت خيرك سابق علينا، خدمتينا معاك ملي ما كان عندنا تا ريال، كنا مشومرين وكنشو الدبان، روحنا نفديوها على ودك. قلت لهم مزيان دابا تفاهمنا، حتى انا غنكون راجل معاكم، الا تشد شي واحد فيكم عائلته هي عائلتي، وغندير جهدي كامل باش ما تخصهم حتى شي حاجة. الله دابا تقدروا تمشيو. بقيت داوي وكنقرد داك الحولي حتى كملته، عمر شي واحد ما كيقدر يسبقني في التقطاع. وانا هكاك حتى دخل عندي واحد من المتعلميه قال لي بلي رابع هنايا، هذا اللي بقى ناقصني دابا، كنت عارف بلي غيدير لي التبرزيط. مسحت يدي وخرجت لعندو، لقيتو كيدور في المحل. قلت لي ربيع ياك ما فكرتي تبدل الحرفة؟ مرحبا بك، انا نعلمك كيفاش تذبح وتسلخ. قال لي ما نحتاجش، انت فيك الكفاية، جيت غير باش نشوف رزق با والامور كي غادية. قلت ليه كيف ما كتشوف تماره وكلشي واقف عليه بيدي. قال لي جيت نفكرك في الهضرة اللي قلت لك البارح، غتولي تشوفني بزاف، خاصك تولفني. يلا نخليك غنمشي للخدمة، في خبارك غنخدم في نفس ال commissariat مع عزيز راجل اختك حنان، نيت نتوانسو تماك. ضحكت مع ديك الضحكة ديال بزز ومشى في حالاته، وانا مزير على يدي، ما غنخليكش رابع، ما غنخليكش تضرب ليا تماره ديال هاد السنين كلها في الزيرو. موراها تحركت عند الحاج التهامي، تلاقيته وبقى داوي معايا، هاد ربيع غيدير لنا المشاكل خاصنا نتهناو منه. قلت ليه ما تخممش، انا عارف راسي شنو كندير، ربيع غير داوي خاوي، ما حدو ما عندوش الدليل ما يقدر يدير والو. انا وصيت الدراري ديالي وانت عارفني ما كنجيش ونخدم شي حد معايا غير هكاك. قال لي عارف، داكشي علاش انا مرتاح وباقي لحد الساعة ما درت والو، غير هو الا حسيت برابع كيجبدني ما نضمنش ليك شنو نقدر ندير له. قلت ليه ولا عليك صافي. من عنده نيشان رجعت للجزاره، ضربت دويره عليهم، كنشوف واش كلشي هو هذاك. بقيت كنتسارى بداك الموتور اللي كنت شريت اخر ما كاين في السوق، فيما كيخرج شي واحد جديد كنمشي انا الاول نركب عليه. هاد العز كامل في الاخر يجي ربيع ويبغي يحيدو ليا. وقفت في ال feu rouge كنتسنى الضوء الخضر يشعل، وهي دوز من حدايا وحده وبقات كتشوف فيا. حيدت ال casque، اول حاجة قشعتها هي الضربة اللي عندي في وجهي. كلشي لقيت ليه الحل الا ديك الضربة. جبت تليفوني مديتو ليها، ضحكات معايا وكتبات لي نمرتها. مع شعل الضوء خديت التليفون ورجعت ال casque فوق راسي وتحركت. دازو 4 ايام باش رجع ربيع. الامور كانت هانيه وتحت السيطرة، الدراري كيف ما وصيتو ما بينوا والو في الحومه وكيردوا البال ما امكن. هذاك الصباح فايق على صوت دقان بالجهد في الباب، خي الشاقور خي الشاقور، حل الله يحن عليك، حل عتقني راني مقطوع. طليت عليه كيبان ليا واحد خونا كيتقدم من عندنا. تعصبت وانا ننزل عنده حفيان، هزيت الشاقور من الدروج كنت معلقو تماك وخرجت. لقيت الدراري شدوه وجارينو. ربيع ما كاينش، من زهري مشى لخدمته. غوتت وقلت لهم ديو عليا من هنايا، جروه تمو غاديين بيه. زدحت الباب ورايا وتبعتهم غادي ومزير يدي، كيبان لي غنقسم لمو راسو. وقفوه هو كيبكي وكيطلب. هزيت الشاقور ونزلت بيه على واحد الحديدة حداه حتى تعوجات. طلقته وشنقت عليه، قلت ليه زعامه كبيرة هادي يا ولد الشفناج، وليتي كتجي عندي حتى للدار. قال لي غير سمح لي اخويا الشاقور راه تقطعت وعييت ما نطلب في الدراري حتى شي واحد ما بغى يعتقني، هذاك الشيء علاش جيت عندك نيشان قاصدك. قلت ليه جاي لعندي باغي دير ليا الشوهه، باغي تخرج عليا. قال لي لا لا حاجة. جمعت يدي وانا نصمكو حتى شاف الضو بغى يطيح، شدوه الدراري وبقيت عليه غير الراس. ادوي شنو قال لك هالكلب دماغك، هاد الدماغ هذا واش ما كتفكرش بيه؟ ما عرفش بلي داري interdit عليكم توصلوا ليها. عاود صمكتو وهو كيبكي، شبعت فيه عصا. كنسمعوا شي حد دايز ورانا، درت باش نشوف كتبان ليا بنت لابسه قبيه مغطيه شعرها، دايرة شكاره في ظهرها ونايفيه في يديها، ضاربه سبرديله طالعه ولابسه واحد الجين. كنت كتشوف فينا. مولف كيدوز شي حد الا شاف هاد المنظر كيقلب الدورة ويرجع منين جا، ولكن هاد ختنا بقات مخرجه عينيها فيا. قالت لينا اشنو كديروا للدري، واش مرض؟ غنعيط لكم دابا للبوليس. درت عند روزاليندا وقلت لها تكلفي. مشات حيدات لها داك التليفون وهي كترطع عليها باش ترجعو. قالت لها عند من جاية؟ قالت لها انت مالك، رجعي لي تليفوني. قالت لها غتمشي دابا احسن ليك تحسبي الخطوات وتدخلي سوق راسك، وفيما كنتي غنجيبو لك تليفونك حتى لعندك باش المرة الجاية تعلمي تدخلي في شي شبوق بعاد عليك. يلا تحركي عليا من هنا. بغات تدوي وهي توريها واحد الموس كانت مخبيه تحت منها. صافي ما قدراتش تزيد تهضر مازال. دخلت الحومه وانا حاضيها وكنشوف اش من دار غتقصد. ضربات الدورة يعني شي دار قريبه من دارنا. خونا طاح على رجليا كيطلب فيا. قلت ليه اخر مرة تدخل عندي للحومه ديالي اولا تجبد سميتي. عطيت اشارة للدراري باش يديو عليا، جروه وهو مازال كيطلب. هادشي اللي بقى ناقصني. راجع وانا حفيان. وصلت للدار حليت بالساروت ودخلت. طلعت الفوق كنسمع صوت الهضرة وانا نضرب على واحد الكونفيرسا نمره 38. كنتفكر فين شايفها. دخلت حتى كنلقى البنت مولات القبيه مريحه عندنا في الصالون. شافتني حتى هي تصدمات وتخلعات وقفات. قلت لها اش كديري انت هنايا؟ شكون اللي وراك دارنا؟ يحسب ليا جاية تشكى على ود تليفونها. يلاه انا غادي قاصده حتى جات امي زهره هزه الصينية في يديها. قالت لي يا ولدي يونس مزيان ملي جيتي، هاد البنت هادي هي صابرين بنت عمك المعطي. تصدمت وعاودت شفت فيها. قالت لها شنو كيجيني هذا؟ قالت لها هذا ولد عمك، نتوما بجوج ولاد العمام. بقات كتشوف فيا ونشوف فيها. قالت لها صدق عندي ولد عمي قبيح. قلت لها وصدقات عندي بنت عمي قاوريه مزوره. اختنا ما كتبانش فيها كاع والدها اسبانيونيه، لا ملامح لا لهجه، كلشي داتو مغربي، واخا عاشت حياتها كلها في اسبانيا. قلت لها متاكدة انت هي صابرين؟ المهم انا ماشي سوقي، اللي جابك هو اللي غيسولك وغيدير معاك l'enquête. امي زهره راه غنطلع ندوش، خصاتك شي حاجة عيطي ليا. قالت لي واخا ولدي الله يرضي عليك. هاد اختنا جاتني في شكل، كيفاش وحده عاشت حياتها كلها في اسبانيا وكدوي بالدارجة احسن مني. المهم يدبروا راسهم. دخلت طلقت الدوش، دوشت وخرجت. كنسمع صوت تخرشيش عندي في البيت، شي فار هذا ولا كيفاش؟ هزيت كراطه وتميت غادي. عاد دفعت الباب طاحت واحد اللعيبة معلقه وما تجي غير فوق راسها. لقيتها هي نيت هذيك صابرين ولا ما نعرف شنو سميتها. غوتات وبقات شاده في راسها. هزت عينيها فيا كتشوفني ملوي عليا الفوطه وهز كراطه. مرقات وناضت داغي وقفات بغات تخرج وانا نحبسها. قالت لي خليني نخرج. شديت فيها وهي تخلع وبدات كتقفز وكتغوت، بعد مني شنو باغي دير، طلقني والله تنقتلك، طلق مني. قلت لها انت اللي شنو كديري عندي في البيت؟ قالت لي بغيت تليفوني، رجع لي تليفوني اللي ديتي ليا اولا غنقول لامي زهره كلشي. قلت لها يلاه نزلي قوليها لها شنو كتسناي. بغات تدفعني وهي تشد فيا والفوق ما لابس والو. وعاوتاني مرقات. قالت لي حيد من قدامي. بقيت كنشوف فيها كيفاش معصبة ووجهها ولا احمر. عاد حيدت ومشات كتجري نزلات. خديت تليفوني وصونيت لروزاليندا، قلت لها دابا تجيبي لي داك التليفون اللي ديتي لختنا. قالت لي هي الاولى اخويا يونس. مشيت فين لبس حتى كانت جابته. بان لي ربيع حتى هو وصل، ضحك وقال لي اشكون هي هاد المشرمله، صاحبتك جديدة ولا شنو؟ قلت ليه ديك صابرين ولا ما نعرف شنو سميتها راه جات. زاد ضحك وقال لي بصح. دخل وسديت وراه الباب وطلعنا بجوج. دخل هو كيشوف فيها وهي كتشوف فيا. قال لها صابرين؟ مدات يديها وقالت لي هي انا. سلم عليها وهو فرحان، ما فهمتش علاش. قال لها متشرفين، انا هو ربيع البوليسي اللي دويت معاك، رباني با المعطي بحال ولدو، مرحبا بك في دارنا وفي رزق باك. قالت لي شكرا. قال لها كتبان لي الدارجة عندك مسرحه. قالت لي حيت المربيه ديالي كانت مغربية، هي اللي رباتني اكثر من الوالدة. قال لها البركة في راسك من جهة الوالدة، سمعت باللي السبب هو كسيده. قالت لي دارت كسيده خايبة، كنت حتى انا غنموت ولكن كتب لي عمر جديد، نجيت والام ديالي لا. قال لها راني عارف، المهم مرحبا بك، خذي راحتك في الدار وفلوسك كلهم ديال هاد السنين راهم مخبيين في الحفظ والصون. قالت لي شكرا ربيع. قال لها واش تعرفتي على يونس؟ قالت لي وهي مخنزره فيا. شكارتها كانت محطوطة حدايا ومحلوله، حطيت لها التليفون فيها بلا ما يشوفني حتى شي واحد وطلعت في حالي للفوق. ربيع باينة فيه عجباتو منين جا هو لاصق فيها وكيسولها على اسبانيا. امي زهره كتعيط ليا باش ننزل نتعشى وانا ما فياش، قلت لها غير بالصحة. قالت لي يونس والله ما تنزل حتى نتقلق منك، نزل ولدي الله يرضي عليك. شفت حتى عييت وانا ننزل، دخلت لقيتها بدلات ديك القبيه، ما بقيتش كنحقق فيها، داغي دورت وجهي وريحت. ربيع باقي داوي وكيعاود لها على stage البوليس شحال فيه ديال الهضرة. حطات امي زهره داك العشاء واخا هكاك فرحات بالبنت ورحبات بها. اختنا كتعرف تغمس في الطاجين، منين بدات تاكل وانا حاضيها مستحيل تقول كاوريه. قلت لها ما بغيتيش الموس وال fourchette، وهي توحل ليها وبقات كتكحب. قالت لي لا، السيدة اللي رباتني كانت كطيب ماكله مغربية، هداكشي علاش مولفه ناكل بيدي. يونس كتبان لي انت هو البوليسي ماشي ربيع، فيك الاسئلة بزاف وقوه الملاحظة. المهم شكرا بزاف امي زهره على العشاء، سمحوا لي انا عيانه من السفر وبغيت نرتاح. قلت لها امي زهره واخا بنتي راه البيت وجدتو ليك، سيري ارتاحي وخدي راحتك، حسبي الدار دارك. قالت لها واخا امي زهره شكرا، تصبحوا على خير. دازت من حدايا ومشات دخلات وانا كنشوف فيها بنص عين. ربيع كيقول لي يونس ياك ما عندك شي مشكل الا جات صابرين اتزحمك في الورث ياك، كنتي باغي كلشي يبقى ليك. قلت ليه ما مزاحمني حد الحمد لله، حتى انا عندي رزقي، غير ما باغيش نخلي امي زهره بوحدها، مولفها بحال الوالدة ديالي، ملي ما كنتيش انت كنت انا اللي مونسه. قال لي ولكن دابا انا جيت. حطيت الخبز وقلت لها امي زهره الله يعطيك الصحة تصبحي على خير. قالت لي بلاتي يا ولدي ما كليتي والو. قلت لها لا بالعكس كليت الله يخلف. بست لها راسها وهي كترضي عليا وتحركت في حالي للفوق. الغد ليه فقت بكري، بدلت عليا ومشيت للجزاره باش نراقب الشغل كي داير. تهامي مصيفط ليا كاميو عاوتاني، هذاك الكاميو كان داعيو باللي ديال الشركة ديال اللحم، ولكن الكراطن فيهم الغبرة. وقفت على كلشي حتى حطوهم لداخل، بقيت واقف مع الشيفور داوي معاه كيعطيني التعليمات اللي قال لي التهامي. صافي كلشي داز هو هذاك. من موراها عيطت للدراري وجاو لعندي، كل واحد عطيتو شي حاجة من السلعة باش يبداو البيع، وكنوصي فيهم حيت الخدمة هاد المرة غتزيد تقصاح. من مورا ما رجع ربيع، هذاك اللعب اللي كان مطلوق في الدرب والحرية ما بقاتش. قال لي واحد من الدراري خويا راه داك بنادم باقي مبغاش يحشم، ما عندوش الفلوس وكيجي يتلصق علينا باش نعطيوه. قلت ليه الا رجع عندكم المرة الجاية صيفطوه معطوب للسبيطار، ديك الساعة غيعرف راسو معامن، لعل وعسى يدير عقلو. يلا انتشروا عليا ردوا البال. خرجوا وبقيت انا كنشوف في دوك الكراطن. سديت البيت بالساروت وتميت خارج، هزيت واحد البركة د الفلوس درتها في الجيب وركبت فوق الموطور وديماريت. وصلت لعند واحد الناس كندق عليهم، حلات مرا معاها ولد صغير جا كيجري عندي وعنقني، عمي يونس عمي يونس. قلت ليه لاباس عليك، شحال جبتي في النتيجة؟ قال لي جبت 7. قلت ليه كيف والو، الا بغيتي تولي طبيب خاصك تضرب 9. الدورة الثانية جمع راسك وزير مزيان. قال لي واخا كون هاني. خديت الجوا ومديتو لمو وهي كتشكر فيا وكترحم ليا الوالدين، ها ولدي الله يكثرهم عليك والله يرزقك من حيث لا تحتسب. واخا مات الحاج مسكين ما عمرك نسيتي الناس اللي كان كيصدق عليهم. قلت لها حاجة واش نساكم، تهلاي ليا في ولدك، الا احتاجيتو اي حاجة مرحبا. بقات كتدعي معايا، ركبت في الموطور وزدت عاوتاني لعائلة اخرى حتى كملت ورجعت للحومه. تلاقيت واحد المراة جارتنا دافعه البوطه بالبرويطه وباينه بلي مكرفصه معاها، واحد الدراري مريحين دايرين طبله وكيبيعوا الكارو وكيضحكوا. مشيت لعندهم ضربت ديك الطبلة حتى تخلعوا وتقلب كلشي اللي فيها. خاي الشاقور مالك، اشنو هاد الحالة داير لينا؟ قلت لهم كتشوفوا المراة مسكينه كبيرة في السن مقاتله مع البوطه وما كاينش فيكم اللي تحرك، الرجله ديال الكيلو. بقاو ساكتين. مشيت لعندها، مرحبا بلاتي نعاونك. شافتني ضحكات وقالت لي ولدي يونس صيفطك الله ليا، البوطات ولاو ثقال هاد الايام.